عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا غلط. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم نفس الخطأ اللي كان في الحلقات السابقة. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. أسمعك عبد الرحمن. ثم رددناه أسفل سافلين. وضح الهمزة. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. سميح مرة ثانية. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم مو ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. أحسنت. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. نوضح الهمزة. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بيحكم انتوا قاعد تقولون كذي. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب. جزاكم الله خير. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة التين. والتين والزيتون، الزاي هني من أحرف الصفير نبهنا عليها كثيرا. وطور سينين، سين مو وطور سنين، لا وطور سينين وهذا البلد الأمين. نركز على النون المتطرفة الساكنة إن نوضحها، لا تقول الأمين بس كده، لا وهذا البلد الأمين. لقد قلقلة لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. كذلك في كلمة تقويم قلقلة لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم مو ثم، لا ثم رددناه، الراء رددناه مو رددناه، لا ثم رددناه أسفل. ردد في قلقلة هني رددناه أسفل سافلين. أسفل لا أسفل، سكن السين، أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، الصالحات لا تقول الصالحات، لا الصالحات. فلهم أجر قلقلة أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين، كثير من الناس يلتبس عليه الباء أو فاء، فما يكذبك بعد في الدين أو بالدين، لا فما يكذبك بعد بالدين. أهم شيء المخارج هذه، فما يكذبك بعد بالدين. المخارج أهم من الأحكام الدقيقة هذه. فمخارج الحروف تعتمد على وضوح اللغة ووضوح هذه الآيات. لكن الأخطاء اليسيرة في أحكام يسيرة هذه يعرفها يعني خاصة الناس وهم القراء أو علماء التجويد. هذه أخطاء يعني نسميها أخطاء خفية، لكن الأخطاء الجلية هذه من ضمنها يعني الخطأ بمخارج الحروف أو تبديل حرف أو تغيير كلمة أو تغيير يعني حركة من الحركات، ضمة فتحة كسرة. أليس الله بأحكم الحاكمين. الحاكمين غلط، بأحكم الحاكمين. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الشرح. وايد من الناس يقولون سورة الانشراح، لا هي الصحيح أنها سورة الشرح. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح غلط، ألم نشرح لك صدرك. شوف الصاد صدرك مع القلقلة في الدال. ألم نشرح لك صدرك. الكاف هنا من أحرف الهمس، خاصة إذا كانت ساكنة تكون أكثر همسا، فنقول ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا مو ووضعنا غلط،
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. أنقى، شوف أنقى مو أنقى، لا أنقض ظهرك، قضى أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك. ذكرك لا، ذكرك كثير من الناس يعني ما يشبع الحركة. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. يسرا، شوف التفخيم، يسرا مو يسرا، لا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. فرغت، شوف تفخيم هنا، فرغت فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. وإلى ربك فارغب. الراء مفخمة والغين مفخمة، لكن الغين أكثر تفخيما لأنها مفتوحة، والراء ساكنة فهي أقل منها تفخيما. ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة القادمة.